مليون مليون من عندي لك. اقرا لي سورة تبارك. اشرب اسبيرش، اشرب اسبيرش. ايش اسمه هذا؟ اسبيرش. شو اسمه؟ اسبيرش. شو اسمه؟ اسبيرش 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 اسبيرش. مليون. احنا انت بعدك شباب واني بعدني شباب، لازم يكون عندنا معلومات دينية، تمام ولا لا؟ لازم الاطفال تتعلم، الشباب تتعلم، الكبير يتعلم. فانا هسه بدي اسالك سؤال، انا اريد العالم تشجع علي الامور. هاي مليون دينار من عندي لك اذا تقرا لي سورة تبارك. هاي مليون، ما يصير ما تعرف. راح اعطيك سؤال، اقرا لي سورة الاخلاص. اقرا لي سورة الاخلاص. ما يصير يا اخي، اقري لي سورة الاخلاص. ليش اقول لك؟ انا اقول لك اروح اقول لك اعرف لو ما مليون. اقرا لي سورة الاخلاص. مليون. اقرا لي سورة الاخلاص. ما اعرف والله. اشرب اسبيرش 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 اسبيرش. والله جيت معاك اريد اربحك. زين قول لي رقم النبي محمد وربحك نفرين ضيافة. ما اعرف لقب النبي. ما اعرف. ها لقب النبي محمد عليه الصلاة والسلام. لقب النبي قل لي. مليون. لقب النبي مليون. انطق لك تقول لقب النبي ما يصير. بخيل ما يصلي على محمد. لازم يكون عندنا معلومات تجاه هاي الامور. صلوا على سيدنا محمد. بخيل ما يصلي على النبي.